اذكر اكسسوارات واشياء للتزيين نضعها ولا نلبسها. نضعها ولا نلبسها. واحدة من ذني. نضع ساعة. اذكر اشياء واكسسوارات للتزيين نضعها ولا نلبسها. واحدة. اخوي بيضاني. ساعة. ساعة ها؟ ساعة داني. ساعة؟ ساعة. ساعة. خلينا نشوف. الساعة خطأ خطأ. هذه الساعة تلبس. تمام تمام. مو صح؟ نضعها. واخت وسن. الطاق. الطاق اللي بس الطاق. الطاق على الراس موجود؟